التدريب ولا التحضير ولا ما يكفيش وحده. ما يكفيش. نعطيك anecdote، لعبنا شكون لعبنا مع اينوغو رانجرز. رانجرز. لعبنا مع اينوغو رانجرز عندهم في اينوغو. طحت الحاكم هذا كنا نعرفه، يعني من بلاد اللي دربت فيها من قبل. خرج لي لاعب دقيقه، يعني بدينا كيما العاده، خرج لي 10، خرج لي ضربه جزاء، ضربه جزاء، الحارس تاعنا حكمها. دخل الرئيس تاعي قال لي كيفاش coach، واش راك تشوف ديت كيفاش؟ قلت له ما تقلقش. قلت له بعت واحد اسمه ال vestiaire تاع l'arbitre، قل له واش شحال راك؟ قلت له خرج له direct. قال له احنا رانا بين ثلاثه، انا بين اربعه. شفت. هكذا على طول عطى له مبلغ. قال له لا لا، قال له لا لا ماشي، قال له احنا بين اربعه، قال له زيد، عطاونا اكثر. هذه انا عشتها في افريقيا، يعني كان امور اللي تشوفهم يعني من الصعب لهذا. شحال كانت السومه شحال؟ هذا تحوس وهذاك تعرفوا وين راهي الدور. لا 32000.